السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا ما يخص القراءة المقطعية او بالفرنسية لو ديكوباج سيلابيك، التقطيع المقطعي ديال لا ليكتور المستوى الثالث. اذا الا كنتي اول مره كتشاهد الفيديو نتمنى انك تبقى ابونا في لاشين، وغتلقى لي فيديو القدام متعلقين بالتعليم. اذا بداية كما كتشوفوا هنايا، بالنسبة للجدادة ديال لا ليكتور خاصة غيعطو غير المرحلة الأولى. إلا كانت حطات غادي تحط غير المرحلة الأولى. كما كتعرفوا الجدادة ضروري من الترويصة. إذا الترويصة أنا درت لكم واحد الترويصة صالحة لأي صون، كيتسمى لو صون، للصوت. أي صوت أي حرف غادي تقرأ هاد الجدادة صالحة له. إذا كاين لو تيم، l'intitulé, l'activité, l'intitulé, l'objectif. Donc on a trois objectifs: reconnaître le son, segmenter le mot, comprendre le son, lire correctement le son. Puis عندي le support didactique اللي هو الدعامة الديداكتيكية livrée de l'apprenant à la page كدير الصفحة. ثم هنا la durée et le nombre de séances. Donc une séance de 30 minutes plus une séance de 20 minutes. نجيو الصورة الثانية، نعطيتكم نموذج. دونك فيش de lecture, le thème, le monde des amis. par exemple هنايا كما كتلاحظوا هذا الثيم. دونك le monde des amis. l'activité يعني الموضوع علاش كنهضر على لا ليكتور. l'intitulé هي لي صون. إلا كانوا عندي جوج ديال الأصوات، par exemple ici on a le son N et le son E. donc de جوج ديال الأصوات غنكتب لي صون. إلا كان عندي صوت واحد كنكتب لو صون. l'objectif هو الهدف. شنو هو الهدف؟ دونك reconnaître le son، التعرف ولا معرفة الصوت. segmenter les mots. support didactique ou bien le moyen didactique الدعامة هو le livret d'élèves de l'apprenant à la page. بالنسبة لا دوغي، دونك إلا شفتو هنايا في الصورة الأولى درنا اون سيونس دو 30 minutes et اون سيونس دو 20 minutes. هذا بالنسبة يعني حصة من 30 دقيقة وحصة من 20 دقيقة في الأسبوع الواحد. لكن هنا درت 4 سيونس. علاش هنا كنقصد به أسبوعين؟ لأن الدرس كيسالي في 2 الأسابيع. إذن 4 سيونس، 2 de 20 minutes et 2 de 30 minutes. من بعد كنمشي الحصة الأولى. إذا هنا عندي لي زاكتيفيتي دو لونسينيون، وهنا عندي لاكتيفيتي دو لابخونون، وفي الأخير نقدر ندير لو مويان ديداكتيك إلا زدت شي حاجة، ولا أو بيان الموداليتي دو ترافاي، طريقة العمل. إذا بالنسبة ليطاب الأولى هي إيكوت إي روبيراج. إيكوت إي روبيراج. أولا كندير غابيل. غابيل هو جو في لير لو تابلو بيرمانون د ليكتور. لي تابلو هو فاش كيكونوا الحروف لي كونسون مع لي فويل. باغ اكزومبل ام مع ا est égal à ما. دونك ما، مو، مي، مو، مي، مي. دونك قلنا 6 فويل، عندنا 6 ديال لي فويل اي 20 كونسون و 20. دونك عندنا الصوائت والصوامت. كندير ليهم مثلا مراجعة ديال 5 دقائق، بوي كنمشي كنبدا الدرس ديالي. identification كاينه visuelle et auditive et découverte du nombre de syllabes. دونك غنبقاو هاد ليكزامبل هذا. دونك on a des images باش غنبداو. première, frapper les syllabes puis repère le son qui se répète. اولا خص التلاميذ il observe les images. اولا خصهم يشوفوا التصاور. دونك اش غادي نكتبو؟ je demande aux élèves d'ouvrir leur livret à la page. دونك اطلب من التلاميذ فتح الكتاب
على الصفحة وكندير صفحة. ثم je m'appuie sur les images de l'activité numéro 1, taper les mots et écrire le nombre de syllabes de chaque mot. يعني أركز على الصور par exemple ني أناناس دومينو ordinateur. كنعاودهم ليهم مزيان. Puis je frappe les syllabes. Ça veut dire quoi frappe les syllabes? كنحسب شحال من syllabe عندي. Donc ني عندي واحد الصوت. أناناس دونك أنا نشرح لكم. دونك أناناس هي عندي هنا. دونك اش كنسمع نا ناس. Ça veut dire 1 2 3. هذا هي القراءة، هي التقطيع المقطعي ولا. Donc 1 2 3. Donc ce mot-là il se constitue de 3 syllabes. كيتكون من 3 ديال لي سيلاب. كيفاش كنفراب لو مو؟ كنضرب مثلا كنصفق كل ما كاين الصوت كنصفق. دونك غنصفق هنا. دونك اون فراب 3 فوا. كنصفق 3 المرات. كنصفق نا ناس. Ça veut dire 3 fois. هنا جي دومينو دومينو. لو مو دومينو كندير ليه نفس الشيء لكن هنا شفويا دو مي نو. هاد الطريقة دغيا كيتعلم التلميذ انه يقرا الكلمة وكيعرف شحال من حرف كاين في الكلمة. دو سيفيدير جوج الحروف. دو دونك الكلمة كاملة كتكون من 6 الحروف. يعني 3 سيلاب. بروميي سيلاب دوزيام سيلاب اي 3 سيلاب. نفس الشيء كنديروه باقي لي تو لي زيماج. دونك نكملو. قلنا بالنسبة l'activité donc on passe هنايا. Je fais pointer la première image et je nomme le contenu du dessin. يعني كيشوفوا البروميير ايماج الصورة الأولى وكنقراها ليهم. أني علاش كنقراها ليهم؟ باش يحفظوه ويتذكروه مزيان. دونك أني باغ اكزومبل أو بيان أناناس. كنمشو جو دي لو مو. الأستاذ كيقول الكلمة. لو ريبيت اي لو في ريبيتي. ça veut dire كيقراها ويعاود يقراها. J'explique le mot et m'assure de sa compréhension. أقرأ الكلمة وأتأكد جيدا من فهمها من طرف التلاميذ. Je tape le mot et dis le nombre de syllabes. Tape le mot ou bien frappe le mot. كما قلت لكم frappe le mot et dis le nombre des syllabes. Par exemple ni nombre de syllabes 1. Par exemple ananas on a dit 3 syllabes. Domino 3 syllabes. Ordinateur, on a ordinateur. Donc 1, 2, 3, 4 syllabes. 4, 6 syllabes. Puis, j'explique le mot et je m'assure sa compréhension. يقوم الأستاذ بشرح الكلمة والتأكد من الفهم ديال المعنى ديالها. Je tape le mot et je dis le nombre de syllabes كما قلت لكم دابا. Je fais de même avec les autres mots. أفعل نفس الشيء مع الكلمات الأخرى. Je procède à une correction collective et individuelle. يعني نقوم بتصحيح جماعي ثم فردي. Je procède à une remédiation يعني كندير واحد الدعم وكنعاود لهم بحال مراجعة. دونك نفس الشيء كنديروه. دونك قلنا معاك جميع الكلمات. هذه بالنسبة للمرحلة الأولى. المرحلة الثانية identification audiovisuelle et repérage du son. مثلا كملت من لو son N غنجي لو son par exemple E. renard, genou, chemise, melon. نفس الطريقة اللي تبعت مع الصور في الأول كانت باغ اكزومبل ان renard. هاهي الكلمة عندي هنا. دونك كنقول لهم renard renard 3 syllabes 3 syllabes.
ها هما كيما كتشوفوا هنايا دو مي نو. بروميي سيلاب، دوزيام سيلاب، بوي لو تخوازيام سيلاب. نفس الشيء كنديرو نفس العملية درنا في الأول كنديروها مع الكلمات الأخرى. أولا كنقراها لهم بصوت مرتفع، بوي كنشرح لهم الكلمة وكيديروا فخاب لي سيلاب، فخاب لي سيلاب، بوي repère le son qui se répète، ما هو الصوت الذي يتكرر. من بعد كيدير فخاب لو مو، قلنا فخاب لو سيلاب. ليكزام نيميرو 2 قلنا جو في بوانتي، دونك نفس الشيء اللي كنا درنا داكشي علاش الى اخره. ثالثا je m'appuie، donc je demande aux apprenants، donc je m'appuie sur les images de l'activité numéro 3. donc حنا غنمشيو directement لA. donc qu'est-ce qu'on a ici؟ on a encadre، souligne، entoure. اذا هنا غيبدا يتعرف لي على الصوت. اذا الا شفتو في الجدادة، donc souligne les mots qui font le son. اش غندير انا في الجدادة ملي نوصل مثلا لهاد المرحلة؟ غندير encadre les mots qui font le son N, souligne la lettre N dans les phrases, entoure la syllabe où tu vois N. donc هذا غنديرهم كلشي عندي هنايا depuis le livre، يعني من خلال الكتاب بلا ما نكتب التمرين هنا. إلا طرحوا لي مثلا في الامتحان قال لك خصك التمرين ديرو من عندك. هذا فيما يخص الجانب الخاص بالأستاذ. بالنسبة للجانب الخاص بالتلميذ يكون جد بسيط. donc l'élève lit le tableau permanent، ouvre، donc ملي كيطالبوا الأستاذ ouvrir، donc ouvre son livret à la page. donc point la première image et écoute l'enseignant qui يستمع إلى الأستاذ. répète les mots، يكرر الكلمات. écoute l'explication، ينصت إلى الشرح. tape le mot et donne le nombre de syllabes. tape ou bien frappe le mot، إذا يصفق الكلمة ويعطي عدد المقاطع الصوتية. fait de même avec les autres mots، يفعل نفس الشيء بالنسبة للكلمات الأخرى. participer à la correction et s'auto-corrige، يعني يشارك في التصحيح ويصحح التصحيح الذاتي. إذا هنا مثلا غنديرو c'est un travail collectif et individuel، عمل جماعي وفردي. هنا نفس الشيء قلنا كنعاودو نفس العملية تتكرر. repère le son، donc هنايا ملي فين كاين الاختلاف ملي كنطالبو بأونكادغ، donc l'enfant l'élève encadre les mots، ونقدر نكتب هاد الكلمات لي صحاح entoure les lettres، ملي كنطلبوه entoure ولا souligne les lettres خصو souligne les lettres. lis le mot souligne. ملي كتسالي الحصة صافي سالينا لاباج الأولى، يعني الحصة الأولى كيكون فيها هذا. بالنسبة للحصة الثانية كنديرو لوتيود دوطخ سون، كنقراو صوت آخر. إذا هنا عندي مثلا دي و إكريك. إذا هذه هي الجدادة ديال لا ليكسيور. نتمنى أن الشرح يكون واضح، ونتمنى لكم النجاح والتوفيق إن شاء الله.